خطة النبي صلى الله عليه وآله التي أشرنا إليها آنفا في شأن إتمام أو إبرام أمر استخلاف علي صلوات الله عليه، بحيث أن الأمة لا تتخلف عن ذلك ولا يترك المجال للإنقلابيين لسلب أو اغتصاب الخلافة. خطة النبي تمثلت كما قلنا بإنفاذ جيش أسامة. ما هو موضوع جيش أسامة؟ أنه في أواخر أيام النبي الأكرم صلى الله عليه وآله، النبي الأكرم أخذ أسامة بن زيد الشاب الحدث ذو 17 عاما أو 19 عاما على أكثر الأقوال، شاب صغير بالقياس إلى كبار المهاجرين والأنصار الذين كان بعضهم وخصوصا أبو بكر وعمر يناهزون 60. جاء النبي صلى الله عليه وآله واختار هذا الشاب وعقد له لواء وجعله أميرا على عامة المهاجرين والأنصار حتى يغزو الروم. سمي ذلك بجيش أسامة، آخر لواء عقده النبي صلى الله عليه وآله. كان اختيار النبي لأسامة وتأميره على وجوه المهاجرين والأنصار متعمدا مقصودا. القوم طبعا رفضوا ذلك، عاندوا، حاولوا ثني رسول الله صلى الله عليه وآله عن أن يجعل هذا الشاب الحدث أميرا عليهم. اعترضوا على النبي، لكن النبي أصر على الأمر. فاعترضوا من وجه آخر، أنك يا رسول الله في حال المرض ونحن نتخوف عليك، كيف نتركك وأنت على هذه الحال؟ فرسول الله أيضا كان يصر على أن هؤلاء عليهم أن يخرجوا خارج المدينة ويعسكروا في الجرف، منطقة في أعالي المدينة المنورة، يعسكروا هناك ومن هناك ينطلقون نحو الروم حتى يغزوهم ويصدوا اعتداءاتهم. كان غرض النبي الأكرم صلى الله عليه وآله من ذلك هو في واقع الحال إبعاد كل انقلابي عن مسرح الأحداث، إبعادهم عن المدينة المنورة، بحيث أن النبي صلى الله عليه وآله بمجرد أن يقبض يستشهد في سبيل الله فورا يتم الأمر لعلي صلوات الله عليه، لأن عليا هو الوحيد الذي استبقاه من بين هؤلاء وجوه المهاجرين والأنصار. البقية كلهم أبو بكر، عمر، عثمان ومن أشبه، كلهم دفعهم لأن يكونوا جنودا تحت إمرة أسامة بن زيد. وكان هذا مقصودا ومتعمدا كما قلنا حتى يبتعد هؤلاء عن مسرح الأحداث، فلا يتمكنوا من أن يغتصبوا الخلافة، لا يتمكنوا من أن يحدثوا أو يقوموا بانقلابهم السياسي الدموي الذي قاموا به فعليا فيما بعد. كيف قاموا به؟ لأنهم في واقع الحال في الليل تسللوا من جيش أسامة وعادوا أدراجهم إلى المدينة المنورة من جديد حتى يبرموا أو يتموا خطتهم وينفذوا مؤامرتهم. ثم كان هنالك هدف ضمني آخر من وراء تأمير أسامة، وهو أن النبي صلى الله عليه وآله أراد أن يثبت أمام الأمة أن أبا بكر، عمر وغيرهما من يسمون بكبار الأصحاب، لا يعني ذلك أنهما وأشباههما هم الأحق بالخلافة، لأنهم في سن كبير، وإنما المعيار هو الكفاءة. كما مر معنا آنفا سابقا في المحاضرات السابقة أن إحدى أسباب اعتراض هؤلاء القوم على استخلاف علي عليه السلام
ما صرحوا به من أنهم قد استصغروا سنه، قالوا حداثة سنه، هو من عمر أبنائنا، هو في 33 ونحن فوق 60، فهو من عمر أبنائنا، هذا صغير لا يصلح للخلافة، ليست عنده تلك الخبرة. نحن الأكبر سنا، نحن الأحق، نحن شيوخ قريش. هكذا كان خطابهم أمام الجماهير. رسول الله صلى الله عليه وآله أراد أن يبين بهذا الموقف أن المعيار هو الكفاءة وليس السن. أبو بكر وهو شيخ في 60 جعله مأمورا من قبل من؟ من قبل واحد يعد من أحفاده، أسامة بن زيد، عمره 17 سنة، 18 سنة، 19 سنة على أكثر التقادير، أعلى التقادير، فهو من عمر أحفاده. أسامة بن زيد يأمر، هو أمير الجيش، يأمر، أبو بكر ابن أبي قحافة عليه أن ينفذ، إذا لم ينفذ يوقع عليه عقابا. أسامة بن زيد هو رئيس الأركان، إنجاز التعبير، رئيس أركان الجيش. هذا الأمر صعب لا شك نفسيا، إلا على الذين عصمهم الله تبارك وتعالى. الآن أنا إذا آتي وأجعل شخصا طفلا عليكم وأقول لكم اسمعوا له وأطيعوا، لا تتقبلوا، تقولون نحن كبار، أعمارنا بالثلاثين بالعشرين، شباب الهيئة، كيف يأتي طفل عمره 10 سنوات أو 12 سنة تجعله علينا رئيسا أو مديرا؟ لا تتقبلون. هذا الأمر طبيعي في فطرة الإنسان، لكن في مقياس الإسلام لا، المعيار هو الكفاءة، المعيار هو التقوى، المعيار هو الأصلح، من يكون أصلح؟ فأسامة بن زيد كان الأصلح في ذلك الموقف، فاستحق بجدارة أن يكون أميرا على الجيش. هذه كلها إشارات حتى لا يدعي أحد فيما بعد أن عليا صلوات الله عليه ليس جديرا بالخلافة بسبب سنه الصغير بالقياس إلى أولئك. ثم إذا لاحظ المخالفون ها هنا، فإن مجرد جعل النبي صلى الله عليه وآله أبا بكر وعمر وعثمان وغيرهم من وجوه المهاجرين والأنصار مأمورين بجيش أسامة، مأمورين بأن يرتحلوا عن المدينة المنورة وأن يذهبوا إلى الشام لمقارعة الروم، مجرد هذا الأمر كاف في إبطال كل ما يروونه ويزعمونه من أن النبي صلى الله عليه وآله كان قد أشار إلى أن أبا بكر هو أهل للخلافة من بعده، أو أشار إلى أنه أبو بكر هو الأحق بالخلافة من بعده. إذ يقولون مثلا أن امرأة جاءت إلى النبي الأكرم وسألته: إذا لم أجدك في المسألة الكذائية آتي لمن؟ قال: تعالي إلى أبي بكر، اسألي أبا بكر. قالت: إذا لم أجد أبا بكر، قال: إيتي عمر، تعالي إلى عمر. يقولون مثل هذا النص يشير إلى أن النبي كان عالما من قبل الله تبارك وتعالى بأن الذي يخلفه والمؤهل لخلافته هو أبو بكر، ويقولون لهذا استخلفه النبي صلى الله عليه وآله في الصلاة، أنه صلى بالناس والنبي في حال العجز عن الصلاة بالناس بسبب المرض. هذا الأمر أمر أن رسول الله قد أمر هؤلاء بأن يخرجوا خارج المدينة، دليل على أنه لم يكن يريدهم للخلافة، ولم يكن يشير إلى أنهم الأحق بخلافته من بعده. ويشير هذا الأمر أيضا إلى أنه ما زعموه من أن النبي صلى الله عليه وآله هو الذي استخلف أبا بكر للصلاة بالناس أيضا باطل، إذ كيف يكون أبو بكر مأمورا بأمرين في الوقت ذاته وكلاهما متنافيان؟
متناقضان. الأمر الأول الذي صدر من النبي صلى الله عليه وآله لأبي بكر بأن يذهب إلى خارج المدينة المنورة ويكون جنديا تحت إمرة أسامة بن زيد. كيف يستقيم هذا مع أمر النبي له في الوقت ذاته بأن يصلي بالناس 5 صلوات في اليوم؟ هذا لا يمكن، لأن ذلك يتطلب أن يكون في المدينة، والحال أن أحدا لا يزعم أبدا أن أبا بكر كان من جملة المعفيين عنهم من الذين استبقاهم النبي صلى الله عليه وآله في المدينة المنورة أبدا، بل بالعكس، كل المؤرخين نصوا على أن أبا بكر وعمر وعثمان وأبا عبيدة بن الجراح وغيرهم من وجوه المهاجرين كانوا جميعا مأمورين من قبل النبي صلى الله عليه وآله بأن ينفذوا مع أسامة وأن ينخرطوا في جيش أسامة ويذهبوا إلى خارج المدينة المنورة. ها هنا تسلسل أولي للأحداث التي جرت في آخر أيام رسول الله صلى الله عليه وآله، سجلناها على شكل نقاط موجزة حتى تكون توطئة أو تمهيدا لما سنبحثه تاليا تفصيليا لكل نقطة من هذه النقاط. أولا نضع تصورا عاما لتسلسل الأحداث التي جرت، ثم بعد ذلك ننطلق في بيانها بشكل تفصيلي بالمصادر والتحليل إن شاء الله تعالى.